يا ولد رحمة الله تبني في سمون، ابني مريض. يا ولد يا ولد أنا تبني في سمون رحمة الله والديك، ابني مريض وما أقدر أجيب، أنا فوقك عيني. بالسطح يا ولد أنا بالسطح عيني. وين هاي العمارة؟ يا ولد ايش بيك؟ ماكو رحمة؟ والله ماكو رحمة. تعال عيني، تعال تعال يا ابني.